ازيكم يا شباب عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم عمر هاني في فيديو جديد، واهلا بكم في حلقه جديده. النهارده فيديو تاني اهو على طول في السريع كده، عايزين نخلص، عايزين نعمل فيديوهات بسرعه كده. النهارده معانا اتنين ايباد او ما اعرفش هما بيسموه ايه، بس هو اتنين ايباد 2022 بتاع ابل وايباد 1 بلس. والنهارده هنشوف الاتنين دول ايه القوي فيهم والمميزات اللي موجوده في الاتنين. فلايكك الجميل ويلا بينا نخش في الفيديو على طول. دلوقتي اكيد اللي احنا كلنا عارفين ان ابل يعتبر في الماك والكمبيوتر بتاعه والحاجات اللي هي بتعملها يعتبر هي مسيطره بشكل كبير جدا في الحاجات دي، لان لغايه دلوقتي برغم ان انت عندك ايبادز كتير جدا معموله بالاندرويد، ولكن ما بتقدرش اللي هي تدي نفس المقاومات اللي بتديها ابل في الايباد بتاعها صراحه، ودي لازم الحاجه تقال. ولكن المره دي اللي معانا يعتبر الوان بلس جايه بايباد جديد وفعلا ممكن ينافس بشكل كبير ولا لا. تعالوا بقى نشوف الحوار ده. ولو فعلا وان بلس قدرت ان هي يعتبر عامله ايباد هو يعتبر الافضل في الاندرويد ويقدر ينافس الايباد بتاع ابل، ده معناته ان ون بلس عملت حاجه قويه جدا، لان ده يعتبر هو اول ايباد ليها. يعني هي اول مره تنشئ ايباد حقيقي دلوقتي يعتبر في شركه ون بلس. فادينا هنشوف الاثاره اللي موجوده دي. اول حاجه هنتكلم عن التصميم بتاع ون بلس. بيجي من المعدن، الاطار بتاعه كمان من الالومنيوم، بيجي بحواف دائريه. والميزه بتاعته هنا ان هو اصلا الشكل بتاعه انيق جدا، شكله جميل. حتى كمان هنا الوزن بتاعه يعتبر خفيف جدا، ارتفاعه 6.5 مللي والوزن بتاعه 552 جرام، يعني الى حد ما ممكن يكون تقيل شويه، ولكن برضه هو مرضي الى حد ما لو هو ايباد. يحمي بطاقه حمايه زجاجيه، ودي حاجه كويسه جدا علشان هو يحميه من الصدمات. بيجي باللون الجرين او اللي هم مسمينه هالو جرين، والصراحه اللون ده جميل جدا الصراحه، اللون تحفه يعني الصراحه. من المميزات برضه اللي موجوده في الديزاين اللون جامد. اما بالرغم من التصميم بتاع الايباد 2022 بتاع ابل، هو يعتبر ده الجيل العاشر من الايباد، ولكن هو يعتبر فيه اختلافات جذريه عن بقيه الايباد اللي هي عملته. اول حاجه هي عملتها ان هي شالت زرار الهوم اللي موجود في الايباد وشالته خالص، وعكس تماما من الايباد ميني والايباد اير اللي كانوا موجودين. وعملت حواف مسطحه ما بين الشاشه، ودي مش عارف ليه، وخلت مستشعر التاتش اي دي موجود فوق مش تحت. بس هو ده الاختلاف الجذري اللي موجود في الشكل، ولكن غير كده يعتبر هو نفس الشكل القديم. وطبعا هي شالت زرار الهوم علشان خلاص هي بقى عايزه تشيله من كل الاجزاء بتاعتها او من كل اجهزتها علشان تعمل بالشكل العصري الجديد. ولكن اللي انا مش فاهمه ليه حاطه حواف بس. الايباد هنا بيجي باربع الوان، فضي وازرق وزهري واصفر، والاربع الوان احلى من بعضهم. عيش يا برنس شوف اللي انت عايزه، بعكس الوان بلس اللي احنا قلنا ان هو جايب لون واحد اللي هو الهالو جرين. تعالوا بقى نتكلم عن الشاشه ما بين الموبايلين. تعالوا بقى نتكلم عن الشاشات. اول حاجه معانا هو وان بلس. هنا وان بلس بيجي بشاشه كبيره جدا، الحجم بتاعه 11 وكسور بوصه، يعني حجم كبير برده. بتيجي بشاشه اي بي اس ال سي دي بدقه 2800 في 2000، وبتيجي بكثافه بكسلات 500 بكسل لكل بوصه، وبتيجي كمان بمعدل تحديث او ريفريش ريت 144 هرتز، وده رقم كبير جدا. وهو متغير مش ثابت، يعني على حسب انت بتعمل ايه دلوقتي. اللي انت بتعمل سكرول غير لما تيجي مثلا تلعب لعبه، غير لما تيجي مثلا تفتح تطبيق تعمل حاجه ثانيه، بيتغير من 144 ل 90 ل 60 على حسب انت بتعمل ايه. ودي حركه كويسه جدا في وان بلس اللي هي عملتها علشان هو يقدر يوفر في البطاريه معاك الى اقصى درجه. اما ابل فهي جايه بالتاب بتاعها، هو يعتبر 10 بوصه واقصر شويه بنسبه بوصه واحده من الوان بلس. الشاشه اللي موجوده في الايباد ده هو مسمينه الليكويد ريتنا، يعني هو اصلا سوبر ريتنا او اللي هو اموليد، بس هم بيحبوا ان هم ابل بقى لازم تفتي باي اسم وخلاص. بدقه 2360 في 1640، وهنا السطوع بتاعك بيوصل ل 500 نيتس بس هنا الحاجه الغريبه جدا ان الموجوده في الايباد هنا هو الريفريش بتاعه اخره 60 هرتز بس. ده الجيل العاشر من الايباد بتاع ابل، ده الجيل العاشر، مش بقول لك على اول واحد. بالرغم ان وان بلس جايبه من اول جيل، عندك التحديث عندك لغايه 144 هرتز، وحط دي تحتها 100 خط. والفكره ان يعتبر ما فيش ولا حاجه جذريه لغايه دلوقتي في الاداء بتاع الشاشه عن بقيه الايباد بتاع ابل. هو بنفس ال 60 هرتز اللي بتيجي في الميني والاير وغيره، هو بخلاف ان الايباد عندك هو اكبر شويه في البوصه، عندك كمان الهرتز بتاعه لغايه 144 وبتتحدث وبتتغير. طبعا دي ميزه ونقطه تيجي لغايه دلوقتي لصالح وان بلس. تعالوا بقى نتكلم عن حاجه ثانيه وهي الاداء بقى، ونشوف بقى فين فعلا الحاجات الجذريه اللي تفصل ما بين الاثنين وتقطع الشورت في البي سي. وان بلس بيجي بمعالج من ميديا تك اللي هو الدايمنستي 9000، بيجي بتقنيه ال4 نانومتر علشان ان هو يكون بيوفر معاك في البطاريه بشكل كبير. رادة 3.5 جيجا هرتز، ومعاه معالج رسومي اللي هو المالي
جي 710 وبيشتغل باحدث اصدار اندرويد اللي هو اندرويد 13 مع النظام الجديد بتاع ون بلس والواجهه بتاعته الجديده. ده غير كمان ان هي ضافت في الواجهه بتاعه الاكسجين بتاعه ون بلس الجديده حبه مميزات على الايباد ده علشان يديك افضل تجربه. ومن افضل المميزات اللي موجوده في السوفت وير او السوفت وير اللي يعتبر المخصص للايباد ده ان هي عملت حاجه اسمها تقسيم الشاشه، اللي انت تقدر تعمل اكتر من تاسك انت عايزه يوصل لغايه 24 تطبيق. تقدر ان انت تفصل التطبيقات وتعمل اكتر من تطبيق حوالين الشاشه عشان انت تقدر توصل لاكتر عدد من التطبيقات. لو انت بتعمل اكتر من تطبيق في بعض فمش لازم انت تقفل ده وتفتح ده، انت تقدر تقسم الشاشه زي ما انت عايز لغايه 24 تطبيق، ودي ميزه حلوه جدا موجوده في السوفت وير ده. والون بلس الايباد بتاعك بيجي بنسختين، واحده بتبقى 8 جيجا و128 جيجا والتاني بيبقى 12 جيجا ب 256 جيجا رام، وطبعا انا انصح بالاكبر. تعالوا بقى نتكلم عن الايباد بتاع ابل، وهو هنا بيجي بالاي 14 بايونيك الجديد بتردد 3 جيجا هرتز سداسي النواه، بيجي ب 5 نانومتر برضه عشان يكون موفر معاك في البطاريه. والمعالج الرسومي هو كور جرافيكس 4 او ماينس 4، وده طبعا برضه تبع ابل من شركه ابل نفسها. وطبعا في بقى كل المميزات اللي احنا عارفينها عن الايباد بتاعت ابل، كل حاجه، ميزه التصوير والتواصل مع الناس والفيتشرز اللي تبقى موجوده في السوفت وير والانيميشن والحاجات الحلوه اللي احنا بنشوفها دي طبعا كلها موجوده. وهنا الموبايل بيجي بنسخه واحده، بيبقى 4 جيجا رام يا اما 128 جيجا يا اما 64 جيجا رام، ما عندكش اكتر من كده في ال 4 جيجا. ودي برضه حاجه غريبه، عندك ايباد ممكن انت توصله اكتر من كده بس مش فاهم ليه. وبرضه من ناحيه الاداء لو هنيجي نتكلم ما نقدرش نيجي نقول مثلا في ناحيه الالعاب ان الون بلس بيتفوق اكتر او لا. هنا برضه انت في الاخر وفي الاول لو انت واخد بالك ان ابل طول عمرها ممكن ما تعملكش معالج قوي قوي، ولكن بيقدم لك احسن حاجه موجوده. ممكن يقدم لك ان هو يكون بينافس اقوى معالج موجود في الفئه دلوقتي، وده بيبقى السبب اللي انت عندك كاستمايز ما بين السوفت وير والمعالج الرسومي والبطاريه والهارد وكل حاجه بتبقى موجوده في موبايل ابل هي اللي تعملها. فعشان كده انت عندك كاستمايز ما بين كل حاجه، قادر ان هي تاخد كل الطاقه اللي هي عايزاها، بعكس ون بلس او اي موبايل تاني من اندرويد بيجيب معالج من شركه وبيجيب شاشه من شركه وبيجيب البطاريه من شركه وبيجيب عدسه الكاميرا من شركه. فنادر قوي لما انت تلاقي ان في حاجات انت جبتها عامله كاستمايز حلو جدا ما بين المعالج والرامات والبطاريه والسوفت وير، الحاجات دي كلها. فعشان كده انا ما اقدرش اقول لك من ناحيه المعالج ان في حد اقوى من حد، ولكن الاثنين اقوياء. هنا هتلاقي سلاسه حلوه جدا، هنا طبعا هتلاقي تردد شاشه اعلى بكتير في ون بلس، هتلاقي كمان موفر البطاريه بشكل كبير في ون بلس. لو انت عايز انيميشن وعايز حاجه هتلاقي في الايباد فيتشر بتاعه الايباد احسن شويه، ولكن من ناحيه الحاجات الثانيه فطبعا انت هتلاقي هنا ايباد عندك بتردد اسرع، بتردد احسن، بسوفت وير حلو برده في نفس الكلام. فكل واحد فيهم عنده فيتشرز عن الثاني، تقدر اللي انت تختار ما بينهم وهتحتار شويه. وتعالوا بقى نتكلم عن البطاريات والشحن في كل تاب منهم. اول حاجه الون بلس عندك هنا البطاريه بتاعته بتيجي ب 9500 ملي امبير، بيدعم الشحن السلكي بيوصل لغايه 64 واط، وده رقم كبير جدا بالنسبه للسرعه. برضه الى حد ما هيشحن لك الموبايل في ساعتين وي او ممكن ساعتين، مش عارف ساعتين بالظبط وكام، بس هيشحن لك الموبايل في ساعتين وي. والبطاريه في ون بلس هي ب 9510 ملي امبير، وبيجي كمان بسرعه شاحن بتوصل ل 67 واط في 60 دقيقه بس، وده رقم كبير جدا ورقم جامد. بتقدر تشغل فيديوهات لمده 12 ساعه و40 دقيقه متواصل من غير ما يحصل حاجه للتاب ويفضل شغال معاك 12 ساعه متواصل. لا ون بلس عامله شغل جامد قوي في التاب ده، عكس تماما الايباد اللي هو جاي اصلا ببطاريه 7606 ملي امبير، بتيجي بقدره شحن موجود 28.5 واط تقريبا. فيعتبر يعني ده هيقعد معاك ساعتين وعقبال ما يشحن، وكمان هو اخره 10 ساعات سكرين اون تايم في التاب ده، غير كده خلاص هو شكرا معاك. تعال بقى نتكلم على الكاميرات اللي موجوده ما بين التابين. وانت عندك هنا على الون بلس بيجيب كاميرا احاديه اللي هي بتبقى في الخلف اللي هي الخلفيه بس، بيجيب كاميرا واحده وهي 13 ميجا بكسل بفتحه عدسه اف 2.2، وتقدر تصور بالكاميرا دي 4K 30 فريم او 1080 30 فريم برضه. والكاميرا السيلفي بتيجي ب 8 ميجا بكسل بفتحه عدسه اف 2.3، وبرضه بتصور جوده فيديوهات 1080 30 فريم ما فيهاش 4K. اما الايباد هنا فهو بيجي بكاميرا برضه خلفيه واحده بس، بتيجي على اليمين بتيجي ب 12 ميجا بكسل بفتحه عدسه اف 1.8، وبتيجي اللي هي تقدر تصور فيديوهات 4K 60 فريم و1080 240 فريم. وده هو دلوقتي اللي اقدر اقول لك ان ده الفرق الشاسع اللي ما بين الكاميرتين او ما بين الكاميرتين الموجوده في كل شركتين منهم، حاجه جامده جدا. 240 بير سكند فريم، واخد بالك 240 مش 30. والكاميرا السيلفي هنا هي بتيجي ب 12 ميجا بكسل بفتحه عدسه اف 2.4، وبتصور فيديوهات 4K 60 فريم. بالنسبه للصور اللي طالعه من الاثنين الايباد هي صور جميله جدا وممتازه، ولكن التفوق بيوصل للايباد احسن من الون بلس بسبب اللي احنا اتكلمنا عنه، ال 4K والفريمات اللي بتبقى موجوده من ناحيه التصوير الفيديوهات. واخيرا وليس اخيرا تعالوا بقى نتكلم عن السعر بتاع التابين. اول حاجه عندك هنا الون بلس بيجي بسعر
ومعاه ملحقات او اكستنشنز بتيجي معاه بس بسعر تاني. يعني عندك القلم بسعر $55، وعندك الكفر بتاعه برده بحاجه لوحده بسعر لوحده، وعندك كمان الكيبورد اللي هو بيبقى المغناطيسي بتاع التاب برده بيجي بسعر لوحده. فهو انت عندك 3 اكستنشن بتيجي بسعر لوحدها. انت متخيل ان القلم لوحده ب $55؟ التاب نفسه بيجي ب $479. وبعد كده عندك القلم والكيبورد والكفر. والايباد بتاع ابل بيجي ب $499، يعتبر برضه في نفس الرينج، وبرضه معاه 2 اكستنشن اللي هو القلم والكيبورد، وكل واحد برضه بيتباع منهم منفصل. لكن برضه الايباد هنا لازم نيجي نقول برضه ان هو بيتفوق عليه من ناحيه الالوان، عندك 4 الوان زي ما احنا ما اتكلمنا. بس ده كان كل حاجه في الفيديو عندنا. يا رب يكون الفيديو عجبكم، ما تنسوش تعملوا لايك وشير سبسكرايب. كان معاكم عمر هاني، كل سنه وانتم طيبين.